زهرة سعيد شبايطة حطين، ضرب طيران الإسرائيلي ولوبي وحطين بالإرن، بيقولوا له الإرن. انقتل من عندنا 4 وعندي 35 قتيل طلعوا دشرناهن، وجبنا من اليهود 4 مدري 5 شحشطون بالشوارع، انه مشلحين لليهود، شلحونا شحشطوا بالشوارع. هاي نهار ما طلعنا بالضبط، اذا طلعنا احنا طلعنا بقول لك احتلوا اليهود لوبيا قبل ما يحتلوا حطين. حطين؟ الا بنهار واحد. احنا هن استحلوا القرن لوبيا، واحنا طلعنا احنا وياهم بنهار واحد. بنهار واحد طلعنا لوبيا وحطين والمرين ولوبيا والشجرة، هذول طلعنا كلنا بساعة واحدة. قبل ما هاي عملتوا شيء، وزعتوا مهمات للمقاومة ايامها؟ اقول لك ذبايح كل يوم كل يوم كل، والمدارس طلعنا طلاب المدارس كلها تحت الشجر حطيناها، وحطينا جهة الانقاض بالمدارس. ثانوية كلها عندنا ثانوية. استلم موضوع المقاومة جيش الإنقاذ. هو اللي طلعنا بيني وبينك، بيني وبينك قال اطلعوا يومين ثلاثة بترجعوا، ولنا تحت الموت باقيين مش طالعين، قال بس يومين ثلاثة بترجعوا. فانتوا طلعتوا ما اخذتوا شيء معاكم؟ ولا شيء يا ربي، كما اواعينا هلا علينا والله، الغسيل على حبال على الاوض فوق هيك بويح الغسيل. طلعنا من السور الغسيل، والغسالة بقاع دار محطوطة على هذا الغسالة، مشينا على هذا شو بيقولوا له، فيش كهرباء كان، منعتنا بريطانيا على الكهرباء، كل البلدان ممنوع عن الكهرباء، القرى كلها ولا أرقي فيها كهرباء، كل كوسة، الكوسة وشمعدانات كلها. بس وين الشوارع زي نهار تضوي بالشوارع صداد وكلها معلقة الكوسة فيها. طلعنا وزشرنا كل الاكل وكل الشرب، طلعنا طالعين، صار الطيران يقصف وجت الانقاض، يلا قال يلا اطلعوا يومين ثلاثة بترجعوا. طلعنا يا ربي كما خلقتنا، طلعنا نركض حافيين عريانين. ظلينا طلعنا من حطين توصلنا حرفيش هون على الحدود، هاي حرفيش على الحدود بين تبنين وبين فلسطين. وصلنا هناك قعدنا نرتاح، هناك بيعرفونا ناس من الدروز، قالوا ولا ممكن تطلعوا من هون، هي بصوت اذان، الا ما تبقوا عندنا، شو بصير علينا بصير عليكم يا مختار. بيعرفونا يا خالتي، الدنيا كلها بتعرفنا. هون قال عمي ولا ممكن حياة أبوي، أنا أقعد لاجئ عند فلان وفلان وعلان، أنا بطلع شو بصير على الدنيا بصير علينا. طلعنا عملوا هالأكل وهالشرب وأكلنا وشربنا وسحبنا حالنا وطلعنا من حرفيش توصلنا قول معي تجبيل؟ صور. صور. صور على البص، ماشيين من حدود فلسطين للبص. على المشي. على المشي، على اجرينا ليل نهار نمشي. اموت على حدود فلسطين، على تراب فلسطين اموت. انا لسه مش بنام ببيتي، بحلمش اني انام ببيتي، ولا برتاح اني انام في بيتي يا خالتي، بقوم مرعوبه. بنام بقوم مرعوبه والله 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 اني بنام بقوم مرعوبه. اللي ما له وطن ما له عرض يا خالتي. احنا وين عايشين يا حبيبي؟ كل ليلة عم نموت 100 موتة تقبرني. ولك يا حبيبي انت كل ليلة 100 موتة عم نموت احنا.